لك يا ابني ابني ليش تعيش ميت؟ خاف تكبر بالقبر وتصير شايب وانت ايدك ما لقوها. شوف لك ميتة تحبها حتى روح اخطبها لك من قبر ابوها. يا ابني يا ابني يا ابني يا ابني ليش تعيش ميت؟ ليش تعيش ميت؟ خاف تكبر بالقبر وتصير شايب وانت ايدك ما لقوها. شوف لك ميتة تحبها حتى روح اخطبها لك من قبر ابوها. المقطوعة هي التي تقول من الشاعر وكيف الشاعر وما إمكانية الشاعر. من بغداد علي شاهين قريش. كلك شعر والله يا قلبي. طبعا هاي رابع مرة أقرأ بالحلة، كل ما أرجع للبيت أرتاح لأن أقول صدق قرأت شعر وسمعت شعر. لا طلب خاص يعني القصيدة مال البنية أم الموصل هذا هو صايرين فدوى عينك ورا قراءاتك على راحتك. لا راح اقرا لك اياها بالبدايه علاوي وانت مسك الختام وبراحتك. عراقيه لم تستطع اللحاق بركب الهاربين من داعش، فاقتادتها ايديهم الى ما لا نهايه. بعد فتره زارت اهلها في الحلم فسالوها ماذا حدث لك، فاجابت بيتي مو بيت بيت صار. الله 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 بيتي مو بيت بيت صار، وكسروا الباب الأخير. الله فضحوا الكلمة الشريفة وشدوا عيوني المخدة وحلمي ما لحق يطير. الله لك ابداع والله. بيتي مو بيت بيت صار، وكسروا الباب الأخير، فضحوا الكلمة الشريفة وشدوا عيون المخدة وحلمي ما لحق يطير، كبروا لحية دمعتي. الله الله عليكم، كبروا لحية دمعتي شردت وكضوا ضحكتي. كبروا لحية دمعتي شردت وكضوا ضحكتي. لبسوا ربهم ملابس بيها ركة وقالوا اقروا، كانت الآية سحاف. الله عليكم الله عليكم. بس الموسيقى اخذ راحتي. الله يوديك. من بداية علاوي. خليها هيك. بيتي مو بيت بيت صار، وكسروا الباب الأخير، فضحوا الكلمة الشريفة وشدوا عيون المخدة وحلمي ما لحق يطير، كبروا لحية دمعتي شردت وكضوا ضحكتي. لبسوا ربهم ملابس بيها ركة وقالوا اقروا، وكانت الآية زحافة وتخدش إحساس الإذن. وأنا أدري الغار شاعر ما يطلع آية واحدة بلا وزن. الله عليكم الله عليكم. لبسوا ربهم ملابس بيها ركة وقالوا اقري، وكانت الآية زحاف وتخدش إحساس الإذن. وأنا أدري الغار شاعر ما يطلع آية واحدة بلا وزن. يلا امشي وين؟ يلا امشي وصعدون هناك لاخر شي حرام. الله يلا امشي وصعدون هناك لاخر شي حرام. وباوعت بس على كيف غربلت كل المدينة ما وقع منها مضيف. الله الله غربلت كل المدينة ما وقع منها مضيف. الشارع يدور لبيت، الله الشارع يدور لبيت. الخطوة لو دم لو قصايد. الله الشارع يدور لبيت، الخطوة لو دم لو قصايب. والهوى ما عنده راي وباب فاجر لو تدقه بشف محمد هم يقول لك ليش جاي. الله وباب فاجر لو تدقه بشف محمد هم يقول لك ليش جاي. فتشوا وجهي بنفسه. الله فتشوا الله عليكم، فتشوا وجهي بنفسهم واختنق خدي بايديهم. حاولت استر عباتي جروا اكثر من عباتي وقمت ارجع حتى لحق الملابس. الله عليكم الله يسلمكم الله يسلمكم. الله علاوي شاعر. الله يسلمك الله يسلمك علاوي، شهاده هاي والله العظيم شهاده. الله يسلمك الله يسلمك. فتشوا وجهي بنفسهم واختنق خدي بايديهم. حاولت استر عباتي جروا اكثر من عباتي وقمت ارجع حتى لحق بالملابس. وردت اموت وماكو واهس. وانا جيت بحلم نورس. أنا جيت بحلم نورس باقي من أحلامه سفرة، مات من شاف العطش، مات من شاف النهر معدوم رميا بالعطش والدنيا خضرة. الله عليكم، الله عليكم، الله يسلمكم. اقرا طلب ثاني، ابدا من المقطوعة اللي قراها.